الفطير المشلتت من الوجبات الشعبية الحاضرة في المطبخ المصري، يؤكل في الوجبات المختلفة وتختلف طرق إعداده بحسب الإضافات التي يمكننا إضافتها له كالشوكولات والمكسرات والبيض وأنواع الأجبان. للتعرف على طرق تحضير الفطير المشلتت ينضم إلينا في الاستوديو محمد يونس المتخصص في المطبخ المصري وأيضا الشيف وجدي البنداري. صباح الخير. صباحنا فطير مشلتت. طيب خلينا نبدأ يعني بداية الفطير المشلتت، لو أنت يعني عندك نبذة تاريخية عنه. يعني هو البداية كانت من زمان خالص، من أيام عهد الفراعنة، عصر الفراعنة. كان الدقيق والزبدة والزيت كان بيبقى له قيمة خاصة ايام الفراعنه، لان كانت من الوجبات اللي بتنزل معاهم في القبر مع ممتلكاتهم الخاصه، الدقيق والزيت والسكر والسمن، لان بيعتقدوا ان هم لما هيحيوا تاني بعد ما ينزلوا ان هم هيستخدموهم في هيفطروا فطير مشلتت. بالظبط. فكان الفطير له قيمه جامده قوي ايام الفراعنه، فكانوا بيقدموه للالهه كقرابين للالهه. وبعد كده طبعا الفطير اللي هو بشكله الحالي اللي هو بشكله الحالي اللي هو المشلتت. كان ايامها اسمه الفطير، ما كانش اسمه فطير مشلتت ايام عهد الفراعنه، كان اسمه فطير الملتوت. اوكي. الملتوت. طبعا بعد كده انتقل للصعيد مصر. ريف الفلاحه الصعيديه اللي بتقعد قدام الفرن بتعمل الفطير وبيلتوا وبيعجنوا بيه في العجين. اتغير اسمه بقى فطير مشلتت. بقى بيستخدم في المناسبات المهمه زي مثلا الاعياد، زي الافراح، زي الحفلات. يلموا بعض الفلاحين يعجنوا عجينه كبيره ويقعدوا يقرصوها او يلتوها ويعجنوا كده اقراص صغيره ويعملوا الفطير المشلتت للمناسبه الموجوده. واتنقل برضو من الصعيد للريف، وبعد كده من الريف لكل المدن. معناته يقدموه في صباحية الفرح يعني او شيء بالظبط. يعني بيبقى شيء مهم في المناسبات دي. طيب خلينا ننتقل كمان نحكي مع الشيف وجدي. اذا تحكي لنا شيف وجدي كيف طريقة الاعداد، يعني انت حاليا بتعد، فهذا تحكي لنا تفاصيل اكثر. حضرتك عجينة الفطير تبقى كيلو دقيق، نص لتر ميه، 50 جرام ملح. أيوة. نخلط الميه بالملح وبعد كده بنعجن العجينه نخليها متماسكه، وبعد كده بنديها تقسيط يعني نكورها بحيث تبقى الحجم دوت، وبعد كده بنديها زبده بحيث ما تمسكش في بعضها، وبعدين بنشتغل زي ما احنا شغالين كده بيها. طب يعني انت ده بالنسبه للعجينه الساده، بعدين بترجع تطويها يعني بالظبط كده. دي بالنسبه للعجينه الساده اللي احنا بنعملها دي المشلتت. بس طبعا لو عايزين نحط فيها اي حشو مكان العجينه الدبل اللي هتحط دي بتحط بقى اي حاجه، صدق، بسطرمه، جبنه رومي، مشكل جبن، نوتيلا، اي حشو احنا عايزينه. بس الفطير المشلتت الاساسي يعني ايش معلش سوري، ايش الحشوه الاساسيه اللي موجوده فيه، او هو ساده؟ هو ساده ما جوه. هو بيبقى عباره عن رقات من الفطير، كذا رقه. ايوه. يعني العجينه اللي فردها الشيف معانا دلوقتي ممكن يتعمل مثلا منها 7 أو 8. يعني هو حشاها بعجينه ثانيه بالظبط كده. بالظبط. بس بيبقى ما بين كل عجينه وعجينه فيه زبده بتتحط عشان الرجيم. عشان ايوه. فعشان كده بيطلع بيبقى عباره عن طبقات بس مورقه، بتبقى خفيفه تدوب بقى في البق وانت بتاكليه. هو الميزه اللي في الفطير. تحكي لي على كيف تدوب في البق. بالظبط. هو الميزه، الفرق ما بين الفطير وما بين اي حاجه تانية معموله بالعجين، ان الفطير بيدوب في البق. طب هي كم طبقه بس؟ يعني ممكن يعني كم مره يحط؟ يعني ممكن حوالي 8 أو 7. 8؟ واو. اوكي حلو. طيب وفي اشياء كمان تانية اللي هي زي الدبس، او انه الواحد يعني يغمس فيها او يحطها زي العسل وما الى ذلك. متعارف عليه قوي عندنا في الريف وفي الصعيد وفي مصر عامه ان الفطير يتاكل مع عسل اسود بطحينه. ايوه. اذا امكن الكاميرا طبعا هي موجوده عندنا على الطاوله، اذا امكن الكاميرا تطلعها. العسل الاسود او الطحينه، وبرده ممكن عسل ابيض. ايوه. ده مع الفطير المشلتت اللي هو الساده اللي احنا بنغمس بيه، اللي بناكل بيه. حلو. نفطر بيه الصبح كده. ممكن الفلاح قبل ما يطلع يفلح في الارض يروح فاطر بفطيره. هذا طاقه لليوم كله. بالظبط. للاسبوع الصراحه. يعني ياكل فول بعدين فطير
بعدين بالظبط. خلاص. طبعاً. طيب احنا هنا شايفين ده العسل العسل الاسود، الأسود. وبعدين ده سكر ممكن برضه يتحط صح. عليه سكر ويتاكل بيه، ودي جبنه. هو عامه المتعارف برضه عليه ان هو بيتاكل مع جبنه قديمه، ايوه هذه. او ممكن جبنه بيضه، يعني على أي. حسب ما عايزين، بس عامه بيبقى جبنه قديمه. ده الفطير المشلتت. حلو. الساده. انا السادة. هنا عندي المكسرات، ايش ده المكسرات بقى هو عاده بعد اللي كده بقى بتنحط؟ اتغير شكله، بقت الناس يعني اتجه شويه لشكل الفطير المشلتت للوجبات السريعه، بحيث ان احنا بدل ما نعمل ال8 رقات دول والناس مش قادره تاكلهم، لا احنا لا يا شيخ. نعمل عجينه واحده ونحشيها. طب بس هذا يعني عليه لمعة زايدة أكثر من العادي. لان ده ايش بالعسل. لا شكرا جزيلا ده عليه سعود عسل. السادة. أنا تو مينيمايز ذا دامج، ده نقلل محشي الأضرار. مكسرات. دي فطيره مخصوص احنا بنعملها في حدوته مصريه. أيوة أي واحدة اللي في النص هذه. أي اللي هي واحدة في الاخر فطيره حدوته مصريه. حلو. دي بيبقى المكسرات. فيها مكسرات يا سلام. وعسل من فوق. مكسرات وعسل. طيب. طب زيد قشطه عشان وكمان في معلش أنا يعني الصراحة هو الفطير المشلتت ما يتاكل بالشوكة والسكينة، فما حد يقول عني مفقعنة، بس إنه منعا لإنه تصير لغوصة. هنا في نوتيلا بالظبط. كمان دخلتوا النوتيلا للموضوع. في نوتيلا. أيوة. ده للحلو، في نوتيلا، وفي ناس بدأت تدخل مهلبية، وفي بالبسبوسة، وفي برضو في بالبسبوسة، في فطير بالبسبوسة بيتعمل في رمضان، وفي ناس بتعمل ساعات فطير بالكنافة. يعني انت نفسك تحطي ايه جواه، هو ممكن يتحط جواه اي حاجة. فطير بالكنافة. فطير بالكنافة. طيب بالايس كريم، مش عارف بقى كنافة بالقشطة ولا ممكن تكون بالمكسرات بس. بنشكرك ده للحلو. على وجودك معنا. هذا المتخصص في المطبخ المصري طبعا هو محمد يونس، والشيف وجدي البنداري. شكرا لك. شكرا جزيلا. شكرا. كمل. مي. لحظة بلى. من طرق الإعداد إلى التعرف على خصائصه الغذائية تنضم إلينا من جدة أخصائية التغذية نسب العتر. صباح الخير يا نسب، قولي لي إنه كله قيمة غذائية. تحت تهديد السلاح. انت بدك تقولي لي شفتيه قدامك سارة عم ينحط عليه الزبده، فطبعا قيمه غذائيه كثير عاليه. اول شيء